أحمد علي عبد الله صالح يشق صف الحوثي ويضرب الجماعة من الداخل. ومؤتمر صنعاء والقبائل تستعد للثأر من السلالة. جهة النشر: المشهد اليمني. تعصف الخلافات بالميليشيات الحوثية التابعة لإيران من الداخل، وازدادت وتيرتها مؤخرا، ما دفع بإيران لتعيين أحد ضباط الحرس الثوري الإيراني كاف سفير لها في العاصمة المختطفة صنعاء، الواقعة تحت سيطرة الميليشيات. بحسب محللين، ويتوقع الباحث السياسي عبد السلام محمد أن هناك احتمالات بفشل جهود المجتمع الدولي في منع عودة الحرب بين الحوثيين والحكومة اليمنية مهما طالت الهدنة غير المعلنة، وكل المؤشرات تنذر بحرب يستعد الحوثيون لخوضها في عدة اتجاهات، أهمها مناطق الموارد النفطية مأرب وشبوة والحدود مع السعودية. ويقول في منشور تحليلي له تابعه المشهد اليمني إن تعيين سفير إيراني جديد في صنعاء لن ينجح هذه المرة في لملمة الخلافات التي تعصف بانقلاب الحوثيين، لأن الخلاف أصبح على عدة مستويات. دور أحمد علي. المستوى الأول بحسب الباحث عبد السلام محمد هو أن قرار رفع اسم أحمد علي عبد الله صالح نجل الرئيس الراحل من العقوبات الأممية قد شجع حلفاء والده من حزب المؤتمر والقبائل في التمرد على قرارات الحوثيين ودعم قرار مجابهة الحوثي من الداخل. مخاوف الهاشميين من انتقام اليمنيين. أما في المستوى الثاني، فأصبحت مخاوف الهاشميين من انتقام المجتمع واستضعاف الحوثيين لهم تبعدهم تدريجيا عن ورطة الانقلاب، وربما بدأوا النخر في حركة الحوثي من داخلها، كونهم يرونها ليست الحليف الأمثل لتحقيق مصالحهم وطموحاتهم بعودة نظام الأئمة الذي كانوا يحلمون به، وتحول ذلك الحلم إلى ثار يطاردهم، فقد استخدمتهم إيران والحوثيين هم وحزب المؤتمر أسوأ استخدام، ولا يستبعد انتقامهم من الحوثيين في النهاية. وفقا للباحث، صراع القيادات. ويضيف: أما مستوى الخلافات الثالث، فهو الصراع بين القيادات العسكرية والسياسية للحوثيين على المصالح، واتساع نطاق الاستقطابات، مع زيادة فجوة الخلافات. غضب شعبي. ويتابع الباحث أن مستوى الخلافات الرابع هو بين الحوثيين والحاضنة الشعبية التي تتناقص وتضيق يوما بعد يوم بسبب الظلم والانتهاكات والتجويع الذي تمارسه جماعة الحوثي ضد الناس، وتمنع تسليم مرتباتهم، وهذا ينذر ببداية التراجع والانهيار لحركة الحوثيين. وفي نهاية تحليله، يتساءل الباحث السؤال الأهم: ماذا بيد الحكومة اليمنية من أوراق قوة لتوجيه ضربة أخيرة للحوثيين قبل أن يوجهوا ضربتهم في أهم محافظة إيرادية وأكثرها سكانا ومناصرين للدولة من الجيش والمقاومة؟ وهل ستستغل الحكومة الخلافات والاستقطابات داخل الحركة الحوثية التي فاقم وضعها السيء الهدنة غير المعلنة والانكشاف في عملياتهم ضد السفن الدولية في البحر الأحمر؟ تجدر الإشارة إلى أن حزب المؤتمر الشعبي العام جناح صنعاء كان قد أعلن الشهر الماضي أنه أصبح خارج الشراكة والمسؤولية بعد تعيين عبد الملك الحوثي حكومة جديدة واختيار أعضائها دون استشارة أو تدخل من الحزب.